السلام عليكم وحياكم الله في فيديو جديد في هاندز اون جراج. اليوم ان شاء الله راح اطلع الماكينه والجير برا. حلو، اعطيكم نظره عامه. طبعا قاعد انظف الارضيه لاني بنزل تحت، لازم افك العمود واطلع العمود برا. الهيدرز ملحم فلازم اقصه. عندي الشفت لينكج اللي هي هذه حقه التعشيق، عصا التعشيق، وكيبل السرعه لازم ينفك. اي واير طالع من الماكينه للبدي، وايرات السلف، وعندك كراسي الماكينه. حلو، طبعا في بلطين، وعندك اهواز الباور ستيرنج. طبعا طرمبه البنزين اوريدي مفصوله. احتمال كبير ان الهيدرز يدق في الشاص من تحت، بس بخليه وبشوف. حط في بالك لما تطلع الماكينه والجير قطعه واحده والرفارف موجوده والوجهيه موجوده، راح تدق في كل مكان، فلازم تنتبه. حلو، في الحاله هنا كل شيء برا، فاموري جدا سليمه. طبعا اول شيء راح ابدا باهواز الهيتر. حلو، راح يخرخر ماي فاحطه فوق. حلو، هنا الثاني. طبعا الضفيرة كاملة فاصلها من الوجهية، هاي تروح على جنب. عندنا هوز الفاكيوم هذا طلع برا. واير، طبعا اغلب السنسرات فاصلهم مع الضفيرة. الحين عندنا اهواز الباور. طبعا في هذا رايح للدودة فبفكه من الدودة، والثاني راح افكه من ورا طرمبة الباور. طبعا للاهواز اللي زي كذا احب استخدم اللي يسمونها لاين رينش، تدخل في اللاين وتيد او تشد او ترخي من غير ما تعور او تلوص البلط. احتمال كبير تنزل زيت اذا كان فيها زيت، فاحط علبة تحت ولا شيء يمسكه. حلو، هذا هو برا. خليني اوريكم هذا شلون يشتغل. طبعا هذا اللاين، طبعا ما تقدر تحط حبة بوكس هنا. حلو، واذا حطيت الاسبانة العادية تدخلها كذا احتمال كبير انك تلوص البلط، فهذه كل زواياه موجودة فتدخله في اللاين. حلو، وتفك. شوف كل الزوايا شابكة. يلا حلو. الحين طبعا تقدر تسويه بالاسبانة العادية، اهم شيء انك فكيت التحجير. حلو، والحين في الجهة الثانية لازم افك طرمبة البنزين عشان اوصل البلط الكرسي. حلو، نفس الشيء باللاين رينش ونعطيه، يعني خاصة في الاماكن الضيقة هذه. لو ما عندك هالأداة تطيح منك، قصدي ما تقدر تفك بسهولة. تضطر انك يا انك تعور اللاين، تروح تدفع يسوي لك واحد ثاني. الحين طلع طرمبة البنزين. طبعا المكان ضيق ولا ودي استخدم المكان ضيق وما يمديها تستخدم المسدس. البنزين قاعد يصب. بس مو مشكلة، ريحة البنزين حلوة.
طلع الطرمبة. مبين الطرمبة جديدة. مكان الهيدرز شوي تعبان فعصلق معاي هالبولت، فاضطريت اني استخدم هالسبانة اللي فيها التوماتيك. حلو، طلعته برا الحمد لله، الباقيين مقدور عليهم. يلا مكانه تعبان هذا بعد. هذه تسهل عليك كل شيء. حلوين، ما اتوقع باقي شيء ماسك الهيدرز. والحين جاء دور العمود. طبعا فيها 4 بلوط 11. لا تقدر تدخل فيهم السبانة التوماتيك ولا حبة البوكس. حلو، فشو تسوي بالاوبن اند اللي هذه السبانة العادية، تعطيها. طبعا هذا ما يكون مشدود بقوة الا اذا كان الموتر مصدي، فتفك واحد وترخي الثاني وتلف هذه معاك وتطلع العمود. حلو، لما تطلع العمود من الجير راح ينزل زيت، حتى لو انك فضيت الزيت منه لازم تحط لك علبة ولا شيء تحت. طبعا نجيب لك سكروب كبير ولا ليور ويطلع معاك زي الحلاوة. زين، اذا راح تستخدم نفس الصليب انتبه لا يطيحون الغطيان ذول، لان فيهم بيرنج داخل يسمونه نيدل بيرنج. هذا العمود برا. يلا خلي العلبة هنا، الزيت راح ينزل لما تبدأ تحرك الماكينة. حلو، ما دامي تحت بفك بلوط كرسي الجير، في 2. حلو، انا 1. هذا حلوين. لازم الليور. طبعا السلف مدقل بس ما بغيت افكه صراحة. بس نشوف ترجع ولا ما ترجع.
اول ما تطلعها وتاكد ان كل شيء برا، نزلها شوي، لا تمشي وهي مرتفعه. طبعا جبت العيد وضربت فلتر الزيت وقام يخرخر. حلو. والحمد لله هذه الماكينة والجير برا. إذا عجبكم الفيديو تابعوا القناة، أعطوني لايك واكتبوا لي كومنت. الفيديوهات الجاية إن شاء الله بفك الغمارة الداخلية وأجهز الشاصي للتجديد.